السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. ياسر البارحة راسلني على مود نسوي فكرة مال تحدي، تحديات بيناتنا. فانا قررت اسوي بيه مقلب، ردا على المقلب اللي سوى بي انا واخوي، يعني سوينا مقلب موجود بالوصف بالفيديو راح تشوفوه. فانا قررت ارد هذا الموقف. شلون راح ارده؟ انت من تريد تسوي شغله لازم تحبط المعنويات، تحبط الفيديو، تحبط الفكرة. فانا راح اسوي هذا الشيء وان شاء الله تستمتعون بالفيديو. المصور اللي هو عباس العبادي اتفقت انا وياه على مود يصير مقلب حلو، زين؟ انه ياسر من كل ما يقول سد التصوير او اقطع او شيء، عباس العبادي راح يظل يصور مثل ما قلت لك، مثل ما هسه حكيت، زين؟ بس ياسر يقول لك سد اقطع، ما عليك انت ظل صور. خليكم ويا المقلب. فوكس. وقف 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 ثواني. اي ابقى هيك. هذا. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم عندنا فيديو جديد انا وعباس. المهم هسه عندنا اليوم تحديات. اول تحدي مني العباس. عباس اتحداك، انا راح اتحداك اثنين لو واحد، شو تقول؟ يعني اقول لك تحدي انا تختار واحد، لو اتحداك قبل كذا. زين ليش انت تتحداني نوباني؟ بكيفك انت، يلا هسه عادي اي شيء، خلا يلا تتحداني نوب. ما يخالف، هاي تحداني. بس تتحداني مرتين لو مرة، انا اقول خلينا نسويها تحديين وانت تختار واحد. ليش مو تحدي واحد؟ انا اعطيك تحدي واحد. تحدي واحد هاي. يلا ماشي. عباس اتحداك اذا طبعا احنا شيتي هسه، شوف لبسنا. عباس العوادي واصلين لهنا مبينين كاملين؟ اي كاملين كاملين. اتحداك اذا بهذا الجو البارد تشرب مي بارد، وهذول اللي عندهم غير التحدي. شنو؟ غيره. شنو غير عباس؟ وغير فيديو يلا سوي. انت غير، انت بالتحدي غيره. اتحداك اذا تسوي شتم خمسة. غيره. شنو شنو غيره؟ يلا اتحداك تسوي شتم خمسة، شنو ما تقدر تسوي شتم خمسة؟ قبل ما نكمل التحدي خلينا نعد مقدمه مال الفيديو. ايش بيها المقدمة؟ احسها مصطنعه. عمي شنو مصطنعه؟ جينا حتى لمنا، استغفر الله، صرنا ايش قد نصور؟ يلا عيد التصوير، عيد التصوير، يلا. يلا نعيد التصوير. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم عندنا لا انت باوعت علينا بعد الكاميرا، لازم قبل على الكاميرا هنا. صح صح. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم عندنا فيديو جديد تحديات انا وعباس. عباس هو يريد هو يتحداني بالبداية، يلا هسه عباس يتحداني. ما قاعد تقول، ما قاعد تقول المصور خل عنهم عباس يتحدانا وانت تتحداني. خلينا نعيد المقدمة احسن، احسن صنعة احسن. خلينا نعيدها. ما راح ما انت انا ما مصطنع. ما راح ما ويا الفيديو. يلا هاي، يلا يلا. عباس نرفزتني والله. هاي غير انت تريد تسوي التحدي، غير تطلع. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم عندنا فيديو جديد تحدي، تحديات بيني وبين عباس. عيد المقدمة، عيد عيد. اسوي تحدي، عيد عيد المقدمة، يعني ما ادري شنو صارت مغوشة من قلت وعليكم السلام. focus ال focus يصير علينا، يلا من يصير focus طقه طقه طقه، من يصير focus غير بذيك الايد وخلي هاي الايد. عباس العبادي يريد نصور، راح تقرب الدنيا واحنا بعد كل ساعة تعيد المقدمة، شنو السالفة؟ غيرها كل شيء ما عاجبه. يلا يلا. السلام عليكم شباب. عيد باو باو باو. شنو عيد؟ انا مو راح اقول المقدمة، انه بتحكي قول راح اسوي تحدي لياسر. هاي خوش. يلا السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون؟ بس خل اسوي المقدمة انه بتبدي بالتحدي. سوي انا وياك. يلا. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم عندنا تحدي بيني وبين عباس. هذا فكرة التحدي، انا اعطي ياسر التحدي انه هو يعطيني. يلا انت اول شيء تحدي كيفك انت؟ انا اتحداك تتحداني. ياسر نلغي فكرة الفيديو ما احسن، ليش تحديات؟ شو نسوي؟ مو احنا متفقين من البارحة راح نسوي تحديات. ما يخالف، الفكرة مو حلوة، شنو التحديات؟ ليش من غير رايك بيها؟ مو حلوة مو حلوة، ما حد غير رايي بيها، مو حلوة، الفكرة مو حلوة. الكاميرا ما تتهوش. يلا شو نسوي؟ شو نسوي؟ انا اقول لك يعني كنا نسوي فكرة قوية، يعني فيلم عبارة عن فيلم شنو قوي؟ هسه تجي قصة نحتاج ممثلين، نحتاج ناس تصور. اخوك مو هنا نقدر يصور لنا وهاي ويطلع ويانا بالفيلم. بعد ماكو، ما اسوي فيديو، اريد اسوي فيديو قوي. عباس خلينا نسوي الفيديو التحدي. ماكو سوي فيديو قوي. سوي تصوير انا مالي. تعال تعال يا معود، هذا مقلب. شنو مقلب؟ مقلب مقلب. شنو مقلب؟ مقلب والله. السالفة؟ لا والله مقلب بس. مقلب وين سويت مقدمه المقلب؟ اي سويت. وين سويت؟ وين مسوي مقدمه مال المقلب؟ سويت المقلب بموبايل، المقدمة مال المقلب بموبايلي. وين راويني اياها؟ عاد بعدين اراوي لك اياها. جيب الموبايل خل نشوف المقدمة. جيبه. عيوننا حمراء ليش بعد الكاميرا؟ يعني عيونك قبل تصير حمراء. قبل فعل راس شارنجل. يا الله سوي مقدمه دقيقتين، ايش دعوه راح اقصها هاي بس. ما يخالف قصة، المهم سويت مقلب بيك قربتهم التحدي. بس نسوي تحدي اليوم. ما يخالف نسوي. عاد يلا يلا. وصلنا لنهاية المقلب رغم بساطته يعني، بس ان شاء الله يعجبكم. لا تنسون ال like والاشتراك، ولا تنسون تكتبون تعليق، واهم شيء صار المقلب. يا مال عزيمة. اي رديت لك. عزمه. رديت لك اياه والله. ذاك المقلب موجود بالوصف اذا تريدون تشوفوه. مقلبته هو واخوه بالصدفة، اخوه هميت مقلب. اي صار موقف هو جاي على الواهس. اي على الواهس. صار موقف بوقتها يعني ما كنت متوقع، يعني مقلب بس بيه، بس صار بيه وباخوه. يلا المهم مثل ما قلت في ماله. هذا هو، ابقى هيك. هسه مبينين اللي هنا انا عباس العبالي اللي هنا. اي مبين وياي، بس هيك يسوي وياي. مبين؟ من نقول السلام عليكم هيك يسوي وياي. السلام عليكم شكم شباب. هنا قاعد اقول له التحديات اللي انا راح اقول له اياها بالفيديو بلا فائدة، بناء على اساس يبين لي انه هو مو مقلب.